أمهات المؤمنين وذريات وأهل بيته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. جزا الله أن محمد ما هو أهله. صلى الله عليك يا محمد نور من نور الله. اللهم اجعل صلواتك ورحمتك وبركاتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين بحمدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة. اللهم أبس مقام محمود يقبض في الأولون والآخرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد إنعام الله وأفضاله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأزواجه وذرياته وسلم عدد خلقك ورضاء نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. صلى الله عليك يا شفيع المذنبين سيدنا مولانا أحمد مجتبى محمد مصطفى وعلى آله وصحبه وأزواجه وأحبابه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعتك أجمعين. اللهم صل عليك سيدنا محمد كما ينبغي صلاة عليه. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. صل على محمد وآله وسلم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم يا رب محمد وآل محمد صل على